عدنا لكم في الجزء الثاني من فيديو تحديات صناع المحتوى في فري فاير. في الجزء الاول يا اخوان السلاح اللي لعبنا به كان سلاح صادم وسلاح اسطوري بمعنى الكلمة، اسطوري لانه صعب يا اخوان. اليوم يا اخوان وفي هذا الجزء راح يكون هذا السلاح اقوى واصعب من هذاك السلاح اللي لعبنا به في الجزء الاول. لهذا يا اخي وعزيزي المشاهد انصحك انك تتبع الفيديو اخر لحظة وتعطينا رايك في التعليق للسلاح اللي راح نلعب به في الجزء الثالث. بدون اطاله، اذا مالك حط لايك، حط لايك، اشترك في القناة، والناس اللي ما هي مفعلة زر الجرس انصحكم انكم تفعلوا زر الجرس لاني راح ننزل هذه الايام فيديوهات متواصلة باذن الله. Let's go للصدمة. المهم السلاح تبع اليوم هو النار. شو يسموه هذا السلاح؟ شو يسموه؟ سلاح النار. الشواط. الشواط. ايه ما تقدرش تزوج. اسمع شوف، باش نربحوا في هذا ال room لازم كامل نروحوا كاع. تويستي تويستي ريحهم كامل مع بعض كامل. دور تويستي دارك. نتيري وكاع في واحد، فاهم كيفاش؟ نحرقوه، اروح اروح. نحرقوه نشوطوه. نشوطوه. الجحيم. جهنم. اوه حرقوه حرقوه. ارواح. ورا ورا. جهنم. هذا نضرب هذا finish finish. اي finish، شوطوا شوطوا هذا الارنب. اصبر اصبر شوطني. حرقني الكلب. نموت على بالك. اروح اروح نطلع. ودي هذا بالاخر. اصبر اصبر حنموت انا حنموت. نزلتوا ما يموت. شوطوا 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 شوطوا. نوض هذا حديهم ace، خليني ace. وينو وينو الاخر؟ نوض تويستي نوض نوض. خليني ace حتى لي كيف خليني. طيحني طيحني. اي كيف سو؟ في ضربه في ضربه في ضربه. لا سرقني ال kill. نهبناه. ربي ربي ربي. كنا قالي زوج كيلات مع تويستي على البقاء للاقوى. هذا التحدي انا اللي فوز فيه، ما كاينش. راح يعملها لنا. اصبر اصبر بديت نفهم. طلع ال aim طلع ال aim parce que اللهب هذاك يا ما طلعش، شدوا من فوق برك. هكاك هكاك خلص ربي صافي نيتي. خوتي في الشات قولوا لي واش يشد. لا رمضان الحمار شد يدي برك. لا انا نيتي صافي اخويا تفهموني راكم. واش اسمع انا نجري والدم، انا نجري والدم ينقص ثان. ها اطلع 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 اطلع. وينهم وينهم؟ full hit بسلاح النار. ايش؟ هو يتشوط، هو الاول هو اللي يتشوط. في ضربه في ضربه. يا ربي دمنا ينقص. مشكل. طاح طاح. في ضربه في ضربه كيف. Please الو شوطنا يلا. اصبر اصبر. اونيري. او دخل او دخل الدار او دخل الدار او دخل الدار. جيكسو هنا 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 موراك هنا هنا. ايوا كسر كسر وشوطوا كسر شوط. كله كسر شوط. هذا يسموها مذبحة العيد. كسروا وشوطوا. شنو لي سلاحات ثاني خير؟ شواط الزلالف. والله انا نشوطه في الزلالف. هذا ال mode يخرج على ملاقي. دير لها الرد ملاقي. شري لي سلاح عندي، شري لي سلاح ثلجه وسلاح. حياة حياة تويستي فتك تويستي. رانا كيف كيف فتك في ال damage برك. شنو تويستي لي انا الثاني؟ لا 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 انا اللي روحي واحد. سرقوا لي كاع الكلات. help help ما تنوضوش ما تنوضوش على الحمار. Help ودي help. انا ريح حرقت. واش بيك صور؟ حرقني حرقني واش راه حرقني لهبني وفنشني. على جيكسو تاعي حسرة. عندي قانون ما تنوضش. صور صور صاحبي. اعطيني ال kit. عندي قانون قانون. عندي سيف عندي سيف. اللي يطيح من الشيء يقول لي نوضني. تويستي. لا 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 احب يفوز فرصي هذا جيكسو تمسخر بيا. اني وراه. اخويا شوف شوف اسمع اسمع، كل واحد حاب يربح راك فاهم. سير اللي يطيح ما يتموتش. 100 دولار في اللعبة تويستي ما كاينش شكون ينوضك. 100 دولار نحيت له. روح روح. بيا 100 دولار تريفايف ليك ليك فرانا 1 2 4 5 ماشي 3. مديسك نحيت لي 20 دولار كيما ريفايفيتنيش. خلفها لي خلفها لي قول له. مازال مازال. تسخر بيا انا. ولي والله ما يخليك تروح بالثلجه سيدي ها. اصل جلد ريح. يا حصلوا. Connexion. ما اصبر اصبر اصبر. هو يضرب واحنا يلعب ESP حبيبنا، يلعب ESP، يلعب ESP. ولا درت انا ناحية ينقص دم جيكسو. يا ربي يا ربي. بكروزه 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 بكروزه. ويا لك بكروز هذا. يفنشني. يضحك عليا هذيك اللي كان يرقص يرقص عليا يرقص عليا. روح نوضني ورا الثلجه ورا الثلجه. ما كانش تنوض، ما تنوضوش. كاش تنوض، ما كاش ما نوضش، ما كاش $100. خليه يتفنش، خليه بكروزه يا بكروزه حبيبنا. لهبوا احرقوا بس غصك ما شوطوا. احرق. زيد زيد. الحقني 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 الحقني. يا هذيك الدولار تاعي، انا عندي كروزه خلط عليها بالكروزه. لا لا نحي نحي. الانطلاقة كانت صعبة خاوتي. اصبر. لا لا لا. ايه عطاها لي. انا كنا قرب على بعض، انا ليك 4 5 5 اسو النوب زوج. كروزه. هز هز كروزه تعاونك. كروزه حطوها باش كي اذا قلت لك ما يدوهاش، فهمت؟ سخفني سخفني خويا الكروزه. بالتالي ما يلحق بوالو. لا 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 لا، خطونا من اللعب الصامت هذا. صاي صاي صاي. يهودي كلب. شوفني يضرب هذا ويشارجي في الدروب. كلك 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 عندي. والله حركته بيه بالارض. رقد عليا رقد عليا رقد عليا خالد. الله اكبر الله اكبر. شك تهدر. استغفر الله. يقول رقد عليا. الله. كلات. معليش معليش كفايتني ب kill واحد normal normal. شوفوا خاوتي بنكونوا متفاهمين، ريحوا هنا خلونا ندي ربعه بنحكم برك تكون كاين العدل هذاك. لا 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 كاش كاش عاد صاحبي كاش. كاش العدل. لا اصور قد عليك. بصح ماشي هكا خوتي، خوتي نربح جوج تحديات ما على بعض ما جاياش. ما تربحش ما تربحش ما فيهاش يا خويا. سلاحات عليا وعليكم ياك، مانيش نتريشي ولا ما يحتل ما تويستي نرقوها. اقعد. لا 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 لا. وين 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 الضربة الملهبة بال حرقني يا ودي، مضل يشعلوا فيك. روح. اي ايش يفنش قتلونا. لا ناري ويتحموا فيا يتحموا فيا. روح روح جيس مات مات. السكار اك تموت الدم وينقص الحمير. الحمير مات مات. نموت نموت. مات مشى. الله تموت. ليك جاب سكار، ليك كلاوي جاب سكار. ما تفنش ليش انا الكيل. وكان لهب ولا كيفاه؟ لهب اصلا ومات. وراك وراك تويست تويستي. شوف تويستي ذوبوا ذوبوا. اصبر ضغط تبان. شوطاه شوطاه لما الضربة المغمسة بالنار. اصبر. يا زلفك. اصبر. يا ذوبك ذوبك. وزلوه. اليمين تويستي اليمين. موت بشرف والله. ينقص موت بشرف. ما تزيدنيش. الحرب خلاص. دمك ينقص دمك ينقص. دم ينقص 3 كلاوات وواحد بالسكار. اين المفر؟ سكار دوكا روحوا نتحاموا فيه. روح روح. لا خلصنا قلت له هذاك. روح روح نتحاموا فيه. والله ما تحسب لي الداما، ما تحسب لي شكيل. شوفوا يا تويسي يلحقني 7 7 ناري. ودي شوف انا هذه مرة نربح انايا. حلف خوتي نلعب على 1000 damage. نلعب على 1000 damage. اسو يحارب من اجل 1000 damage. شو جيكسو الكل. جيكسو عاونوني. جيكسو اصبر اصبر. جيكسو يروح. يا ربي تموتوا يا ربي يا ربي. وراك وراك جيكسو. لا اغلقها. ترمى عليا. لا تويستي لا. لا خويا انا التحدي ما عندي ما ندير. يلعب بسكار هذا. يا shotgun يا shotgun. عنده shotgun بربر، عنده shotgun بربر خاوتي، عنده shotgun بربر. طيحته طيحته. او يسرق او يسرق. هادي هادي هادي. رانا شحال 8 8 بصح سرقت كثير ما جاية. لا لا ما تقولي والو، انا باغي نربح التحدي هذا. صعب صعب لا سرقه اخويا. بصح داك تجي وراي فهمت زعما راك تجي معايا. لا عليه ما عليا. جيكسو جيكسو من حقي نلعب باب. لا حيد حيد الناقص حيد. مدهالي. مدها لي. الله اكبر، ثاني خلطه. حيدوا سلاحات، حيدوا سلاحات، حيدوا. واش يمدلوا خاوتي؟ زيدوا قولوها لنا ب les commentaires. هاي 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 هاي. لا في ضربه. لا ما تكسرش shotgun. حلوا عليا، حلوا عليا. يا ربع عاوني عاوني يا ودي، واحد ينوض، واحد ينوض. ما تنوضش، ما تنوضش. never die، عيب عليك ارواح. never die. ما كاش، ما عنديش كليات ارواح. كاش يا تويستي ودي، ولا تويستي. ما يا ودي اصبر، تويستي خلاص له الدم، خلاص له كلش. شفاو عليها تحدي جاي بدي يقولوا له اصبروا برك. وين البنادم هذا؟ دمنا وينقص اخونا ومتضرر. نروح ال revive هنا. موت موت اصلا اصلا، خليني الدم. خلاه يموت باش يهز الدم. وينو الاخر هذا وينو؟ اصبر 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 يا ربي وندي ال kill، بدا يفوتني جيكسو. انا حبست. ليش من فاتك جيكسو؟ اني فتك انايا. فتني تا. وين راه تشوف؟ تويستي طفيه بوحده. عنده shotgun، عنده shotgun. ياه يا ربي ما يديش تويستي يا ربي. يا دي تويستي الكلب. والله هذا الكلب لعبوا. يا واش ال shotgun ولا ما يجيبوا فيهم؟ ما تخليهمش يدرو، ما تخليهمش يدرو. يا خويا هذه هي ال partie الفاصل، لازم نربحك. نحو سلاحات. عاونونا عاوننا امديستا، خلاص تا خارج التحدي. مانيش خارج. من خارج؟ هنيت فيها يا ويا انا حاس امديس حيديها ما فهمتش علاه. حيحشيها لنا. هاي هاي ما تخليهمش يروحوا لل drop، ما تخليهمش يروحوا لل drop، ما تخليهمش. تويستي تويستي اروح اروح تويستي اروح. اصبر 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 اصبر. ناري حرقوني الله كامل. يا ربي ولا هبوك جيكسو. طيحته. قال الاخر. هاني قدامك. والله ما خليكم. يا دهم. ناري 10 10 10 راحت. 10 10 يا ربي يا ربحت ربحت بال damage. لا ربحت. شكون deuxième؟ شكون deuxième؟ خويا شكون اللي يجيب MVP هو اللي يربح. لا لا ال damage ال damage. شكون هو يبان ال MVP؟ شكون هو يبان ال MVP؟ انا خوتي لعبنا على الكلات. اسو راه واسطه واسطه. درت ريمونتادا اني حاربت الجولة الاخرى. انا السبب تويستي قاعد يحط لي الثلج في وجهي. انا السبب الله اعلم ما كنعرف. المهم خوتي كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى يكون عجبكم الفيديو بزاف، لهذا لا تنسوا تحطوا like، اشتركوا في القناة. كان معكم امديس، تهلاو.